نعود من جديد ونواصل الحوار. طبعا نتحدث عن مباراتي تونس الوديتين ضد النمسا وبلجيكا. عادة الرضوان الفارحي المباريات الدولية الودية اللي تسبق تظاهرات كما هكا هي للوقوف على الهينات، على السلبيات، لإصلاح ما يمكن إصلاحه قبل الدخول في الجديات. في ماتش النمسا ظهرت بعد البوادر الإيجابية. في بلجيكا رجعنا لنقطة الصفر. شو باش نصلحوا؟ منين نبداو نصلحوا؟ انا يظهر لي وين عملنا الحاجات الباهين ناقفوا غاديكا ونحاولوا نتفاداو الاخطاء اللي صارت، لانه نشاطر الاخيان معناتها ماتش النمسا تقريبا 40 دقيقه اولى. الحقيقه المنتخب كان ممتاز من الناحيه خاصه الدفاعيه، لكن نقصتنا على مستوى اللي كان يحكي عليه الكوتش هو لي ترانزيسيون، التحول الهجومي. ما كانش فما الحقيقه لي زوتي والا الاليات اللي تنجم تتعدى عن طريقهم، لانه الاختيار نتاع الملاعبيه يظهر لي احنا بعاد المدرب هو اللي باشر في الملاعبيه، لكن كرأي فني كنا نجموا نعملوا مخير ونمشيو فير لافون، نكونوا اختيارين ونجموا نجيبوا حتى ديزوكازيون. على مستوى الحقيقه التكتيكي يظهر لي المدرب استعمل معناتها اكثر من رسم تكتيكي. معناتها مباراه النمسا مشى من 4-5-1 لل4-3-3 لل4-4-2 في الاخر لما دخل لياس سعد في محاوله باش يرجع في المباراه سيرتو الادفيرسير ناقص ملاعبي. ولهنا شاطر سليم الراي انه مدربه كان يبي ماهوش محضر السيناريو نتاع باش يلعب ليكيب ادفيرس اقل منه بملاعبي، دونك تقريبا كان عنده فكره واحده، حاول يتماشى معناتها يمشي في التمشي هذايا. والتغييرات كانت معناتها العياري بقعه سليمان، اللومي شوات، تونيكتي الغربي، مس معناتها الكومبارتيمون اوفونسيف باش يحاول على مستوى التنشيط الهجومي يكون اكثر سور لي كوتي، لانه قبل ما يخرجوا هذوما الزوز كان الغربي وسليمان اللي حكى عليهم تو زاد سي قيس اكثر مليو تيران وعندهم اكثر اسبي ديفونسيف من الزوز هذوما اللي هما اكثر هجوميين. في الماتش الثاني ولهنا الحقيقه نستغرب، لانه تقريبا الفكره اللي كانت عند المدرب شاذه، معناتها ما هيش موجوده في العالم الكل. شفنا البرازيل لعبت، شفنا فرنسا لعبت، شفنا هولندا لعبت، المنتخبات الكل قبل بمقابله تقريبا يحط معناتها التشكيله نتاعو ويعمل كيلكو شونجمون باش يشوف طون دو جو، يشوف شنو ينجم السيناريو اللي يصيروا في المباريات الجايه. لهنا وكاني معناتها عملنا بدعه الحقيقه نتاع ربي، معناتها الى شومباردي توت ليكيب عمل 6 تغييرات و6 معناتها ما فما حتى توازن. لما نشوف عروس العياري بن حميده عاشوري مع العاشوري ما فما حتى كونيكسيون بيناتهم، حتى اوتوماتيزم. المستوري اللي كيف ما لعبش مع هذوما، بالحاج والصغيري اول مره البير هذه في وسط الميدان. لا فيريتي المدرب كان عنده دور كبير برشا باش يخلي المجموعه في فوضى كبيره مع الملاعبيه هذوما اللي تقريبا نقولوا تظلموا. يعني حتى كي تاخذ فكره انت تو على عروس اللي انا بالنسبه لي انا متالق في كقلب دفاع، قاعد يعمل في مردود محترم جدا، تحطه على اليمين مع شكون؟ مع واحد من احسن المهاجمين في العالم. دوكو معناتها الملاعبي مسكين تقريبا مراوغ في العالم، معناها خرجته تقريبا راس مع الملاعبي هذايا، زدت عاونته قلت له خويا يجي ننزل عليه. وشكون باش يعاونوا في الدفاع؟ العياري ما عندوش الاكسبيريونس نتاع باش يفك نتاع تكتيكمون يكون ديسبليني. واللي بالمناسبه هذه العياري والغربي راه مطالبين خويا باش تكونوا اكثر كوليكتيف مع اصحابكم. الى متى باش نقولوا هاو مازال صغير هاو يتعلم؟ صحيح بارفوا معناتها الملاعب يستحق تشكره، لكن في دي مومون كي من هذوما اون بزوان باش تعدى البالي اخر. نقصوا من شدان الكره، نحاولوا نمشيو فير لافون افيك لو مينيموم دو توش. راهو توندونس 2026 ما عادش 10 سكوند في الترانزيسيون، ولات 3 و 4 سكوند. معناها الفرق تمشي في اقرب وقت ممكن يحاول يمس حارس المرمى المنافس. لهنا زاد كيف التغييرات حتى اللي قام بهم في المباراه نتاع بلجيكا تقريبا الكل بوست بار بوست، ما عدا في الاخر شفنا معناتها الحاج محمود حطوا على اليمين اللي لهنا نتسالوا زاد مره اخرى يا رسول الله علاش تهز في ارير انت الدوزيام؟ انا فاتي فاش يعمل؟ معناها انت باش تحط واحد كونفيرتي وماكش مقتنع بيه ما تهزوش. فما عباد لهنا يقول لك لا ما هو حاجته بواحد ديفونسيف، هذاك علاش مثلا ما هزش الزعلوني. يا ولدي انت اللي سيناريو بربي خلينا نكمل الفكره هذه. انت فما دي سيناريو في دي ماتش باش تحق ملاعبي اوفونسيف تبدا خاسر باش تحب ترجع في اللقاء، دونك لازمك ملاعبي عنده امكانيات هجوميه باش يسنتر وباش يمشي، خاصه انه فاليري عنده امكانيات دفاعيه دونك لازم تكون فما كومبليمونتاريتي. ومن بعد معناتها فما نقطه اخرى فنيه مهمه جدا. مقابله بلجيكا 14 ركنيه ضد المنتخب التونسي، ولا واحده احسننا التعامل معها، الكل تقريبا تلعبوا A2 و A3. لهنا نتسائل على مستوى خويا الفيزيوناج وليزاناليست، ما هو تعرفوا بلجيكا كيفاش تلعب وتحضر روحك بارابور لادفيرسير. لازمنا اكثر فيجيلونس، اكثر انتباه ونحضروا رواحنا. راهي الناس الكل تخدم لك تو في الوقت هذا.
اختيارات خاطئه، عدم تجانس الحقيقه، مع بدنيا كنا سيئين جدا، تقريبا في الديوال الكل خسرناهم. نحسوا فرق كبير برشا لما لا ياخذ دوكو ولا غيره. صحيح باش تقول لي فما فوارق على المستوى الفني والبدني، لكن كنا نجموا نعملوا ما خير. احنا نطمحوا لانه الملاعبيه ذوما وراونا حاجات باهيه ضد الكندا، ضد الايتي، حتى ضد البرازيل، معناها في برشا مباريات. دونك اون دوموند با حاجه سبيسيال. دونك ان شاء الله نقول انا وناكد لهنا كلام الكوتش سي قيس، راه باش يعتمد على الرسم التكتيكي 4-3 في وسط الميدان اللي باش يسكر، وزوز قدامهم انتريور ومهاجم، لانه ما عندنا حتى حل. احنا استانسنا كمنتخب تونسي نكونوا سوليد ديفونسيفمون، نمشيو فير لافون، مش تو باش نجيو نتبعوا، سامحوني مع كامل احتراماتي، الفيسبوك ولا العباد اللي يقول لك وريني اللعب ونحب ونحب ونحب، مش على كيفك. هذاك القماش اللي عندك، هذاك القماش اللي عندك تخدم به وتقتنع حتى لين يجي نهار بتاتر تولي كيما المغرب، كيما الجزائر، عندك ملاعبيه خويا في كيما مصر زاده، كيما مصر اللي تو نحكيو عليهم من بعد، هذوما الكل كانوا كيف واقل منك مستوى. تو خويا قدموا لانه عندهم ملاعبيه تلعب في التري تري او نيفو، ولهنا الفرق الحقيقه اللي ما نجموش نغطيوه. واضح. يلا الاسعد. انا عادل فنيا المنتخب التونسي شفت في زوز مباريات ال 40 متر اللي يلزمنا احنا كمدربين نوصيوا بهم الملاعبيه، اللي هي ال 20 متر الاخيره اللي تسجل فيها، وال 20 متر الاولانيه اللي ما تقبلش فيها. احنا في زوز مباريات قبلنا 6 اهداف، سجلنا حتى هدف. دونك ما عندناش الخطر. الحاجه الاخرى عادل، الملاعبيه يسمعوا المدرب ايش يتكلم. وقت كما قال سليم وانه المدرب قال كان لعبنا، كان قاعدة النمسا ب10 لاعبين كانت احسن. انت كمدرب ما قالش كانت احسن، قال كنت نفضل تكمل ب 10 لاعبين وجول. انا هو مدرب في العالم. باش تشوف الوضعيه. انا هو مدرب، اسمعني انا هو مدرب في العالم يفضل المنافس باش يكون ب10. هو وقت اللي لا ريال دروا ولا ريال جوش ياخذ صفرة، المدربين يقول لك امشي للثنيه هذيك اسيي باش ياخذ حمراء باش نلعبوا اكثر من لاعبين. انت اليوم كمدرب وتبارك الله رانا في برشا فرق كبار، يلزمك تعرفوا انه كتر الاوتريش، والاوتريش من الفرق اللي فاز ضد غانا 5-0. شكون الفرق الكبار؟ شكون الفرق كوت ديفوار وخرج، وشكون ستاد ريني عام؟ شكون الفرق الكبار اللي دربهم؟ كوت ديفوار دربهم، درب في الانجلتير. شكون درب؟ نوتنغهام فورست. نوتنغهام فورست درب نوتنغهام ودرب رين في فرنسا. درب رين. منتخب كوت ديفوار. تجربه قصيره اليوم تجارب قصيره وبلاش نتائج. اليوم وقت اللي المنافس يلعب لك 9 ملاعبيه وعنده ورقه حمراء، يلزمك عندك بلون A بلون B بلون C باش تعرف تعمل حاجه. كونتر بلجيكا مثلا ما خرجناش من 20 متر ل 40 متر، وكل مره ناخذ الكره نلوحوها. يسمو يعرف. وانا في اوروبا اليوم يلعبوا البريسينج، احنا نقولوا نلعبوا البلوك با. المدرب تاع رالف راكنيك نتاع النمسا شو يقول لك؟ يقول لك اللي نجم يلعب بلوك با 90 دقيقة، ينجم يلعب بريسينج 90 دقيقة زاد، مش بلوك با هاني قاعد التالي وواقف وندافع سهل. راهو باش تدافع سهل، لكن باش تهاجم لازم تكون عندك افكار. صحيح. وهذيك الافكار اللي ما كانش عندنا. اصعب شيء في كرة القدم. الافكار الاسعد كلامك مش غلط، اما مش كامل. كلامك مش غلط. باش تدافع وتمشي لقدام وتكون معناها فعال، لازم عندك افكار هكا ولا؟ صح. بل الافكار لازم عندك الادوات. اليات الادوات قبل الاليات، خاطر الاليات هي الافكار. لازم عندك الادوات. بطبيعة الحال عندك انت. سامحني. سامحني. انت عندك اليوم انا شفت العياري فرمي ليميور اللي شفت على الشيره اللي صار. نتفاهموا. تنبوني لي تتناقش مع قيس، تتناقش معك. كمل لك وكاو. عندك دي جوار كي فون سون الور، انت عندك دي جوار اللي ان كونتر ان ينجم يفسخ بسهوله. عندك لحظه عندك وين يلعب؟ وين يلعبوا؟ يلعبوا في اوروبا. يلعبوا في اوروبا. وين في اوروبا؟ اوكي، ما عندناش كون يلعب في تشيلسي وما عندناش كون يلعب في ريال مدريد، اما موجودين. عاشوري موجودين. عاشوري ما يحكوش الكل مع بعض. موسم الفارط من احسن عاشوري دريبلور في اوروبا. عاشوري احد افضل المراوغين في الشامبيونز ليج السنه الماضيه، لكن عاشوري نسخه اخرى مع المنتخب لليوم. لحظه سؤال. انا عندي سؤال فقط. تو الليسته اتعملت وموجودين. انا يبدو لي على اليسار الياس سعد سيتي لو بلو بيرفورمون على اليسار. الياس سعد موجود اما مش قاعد يلعب. هذيك المشكله. انت كمدرب لازمك توظف اللاعبين اللي عندك والتوظيف هو اللي فيه الفائده. وعندك جوهره على اليمين. وفاه شو عندك جوهره على اليمين؟ سي اون بيرل. عياري
انا شفت دي كونترول تعرفش معناها الفوي مورت واورينتي ديني دو محرز حتى محلاك يا قيس كي تسني وجاوب وحدك. اي خوي انت خوي اقوى ما فما. اسالني وجاوب او عنا شويه عنا يليك اسمعني وين يلعب لولي؟ يلعب في الريزيرف نتاع البي اس جي. الريزيرف شو الريزيرف نتاع بين انك كمل لك عاد ما تقول نسال نجاوب. بين انك تلعب في الريزيرف نتاع البي اس جي وبين انك تلعب اساسي في المان سيتي ولا اساسي في ليفربول فرق نتاع انتونسيتي سور لو بلون اتليتيك معناها يتعفس ولا يتغفصوه طون جو. دونك انا شو نقول لعب الطفل هذاك لعب 30 دقيقه العياري ضد النمسا عمل ماتش كبير. لا معاك عمل ماتش كبير. انا معاك مازال يلزم وقت باش ينضج بالكومبيتيسيون راهو ينضج وقت اللي يولي يلعب. تسلفوا البي اس جي الفريق اخر ما عنده شانس تو باش يلعب بي اس جي تسلفوا الفريق اخر في الممتاز الفرنسي وحتى الدرجه الثانيه ويلعب كيما لعب محرز في الدرجه الثانيه كيما لعب نقولوا كونتي اوكي. لكن باش تقول لي بالنسبه لثلاثه مباريات هذوما عندك الاسلحه باش تكون فعال قدام ما عندناش. دونك خويا نعرف قدري ونعرف الامكانات نتاعي وعلى قدر الكساء. ما تنجم تكون عندك منتخب قوي ما يلزموش الملاعبيه كلهم يحبوك والملاعبيه كلهم يعزوك. لو كان في بالك انت الملاعبيه الكل باش تفرحهم وكل واحد تعطيه ربع ساعه يلعب. مثلا انا نسلك خديره وصخيري علاش ما لعبوش ضد بلجيكا وقت اللي احنا نعرفوا الناس الكل هذوكم اللي فون اتر تيتولير في اللي ماتش. انت ما عندكش انت تقول ما عندناش وقت ما عندوش وقت. هو ما حبش الوقت هذاك يستغله باش يعمل الاوتوماتيزم نتاعو. لا خاصة سامحني تو انت كي ما كملتش ماتش النمسا ب 11 ما عندكش تو با يو لوكازيون باش تكمل 11 وباش تطبق افكارك يعاودها كونتر بلجيكا. بيان سور عاود لعب العباد اللي معامل عليها ماتش السويد هذه نقطة الاستفهام معناها. انا ما لازمنيش الناس الكل فرحانين في الاوتيل والناس الكل عاملين جو والناس الكل يضحكوا. انت لعبت 10 دقائق انا والله لعبت 15 وانت قداش 20 انا الناس الكل لعبنا والناس الكل فرحانين. لا احنا ماشيين نمثلوا في وطن صحيح كلامك اللي عنده الحق باش يلعب مرحبا به. واضح. مختار نحكيو على الجانب البدني خاصه في المقابله الثانيه يعني ما كانش الحضور البدني موجود. نحكيو على الارهاق نحكيو على تعب نحكيو على خوف يعني برشا اسباب وبرشا اسئله تطرح على المستوى البدني والجاهزيه البدنيه للمنتخب التونسي قبل المونديال. المباراه الثانيه غير 6 لاعبين اهو يعني 6 لاعبين يعني لو كان بار اكزومبل لعب بنفس التشكيله نجم نقول واللي فما هكا فهمتني. لكن شفنا سيفري نحن ما شفناش فريشور فيزيك هذا معطى. لكن نحن ممكن الاشكال اللي عندنا كنا نتعاركوا باش نعملوا تحولات ولينا نلوجوا على البلوك ديفونسيف ولينا نقبلوا واللي يمسوا فينا ديريكتومون. نحن صارت العاده فهمتني في المنتخب التونسي وقت اللي ما تمشيش ديفونس 4 نعملوا ديفونس 3. اي معليش الاهداف سهلين ياسر. وعندنا الاهداف اللي قبلناهم انت كنت ديفونسور الاهداف اللي قبلناهم كانت بطريقه ياسر ديبيل وسهله ما فهمتيش. الكره تتعدى سهله راهو من البريمير تاكون تتعدى سهله توصل للشامخ سهله راهو فهمت. قلت لك هاو كاريرك يعني استعمل يلا تفضل مختار يلا. صبري اللموش يستعمل في الاربع مباريات ديفونس 4 نورمالمون كان يعول يعمل ديفونس 3. علاش وقت اللي نحن شفنا فما اخفاق كما فسر تو رضوان انه العياري باش يولي هو كومارير دروا ولا العاشوري كومارير جوش ونعرفوا نحن الفرق اللي باش نلعبوا معهم الكلهم عندهم كيدوكو وعندهم زوج جوارات القام دوز اتاكون على مستوى عالي. كان ينجم يكون يان فاليري بيستون على اليمين ويكون علي العابدي اللي نعرفوه زاد ماهوش في اوجع الطعم نتاعو زاد علي العابدي زاد في وقت ما لازم شكون يكوفري عليه زاد ماهوش علي العابدي اللي نعرفوه نتاع مين التالي في لي بيرفورمانس نتاعو نتاع يطلع ويهبط. نورمالمون لهنا كنت نتصور انا كان باش يصلح شوي حتى هو بار اكزومبل كنا خاسرين 2-0 وخرج اسماعيل الغربي سا سوفوا اللي ماشي السكور راهو نورمالمون انت لهنا تقراها ما تمشيش للسكور تعرف كيفاش تصلح تعرف كيفاش تسكر. نتصور شوف صبري حتى ورقه حمراء كنا واضحه لما ماشيين لها يعني. لكن شوف ايش نقول واضحه لانه بدنيا مش حاضر يبدا مش حاضر بدنيا يخلط مخر ويخلط مخر يعمل الاخطاء يعمل اخطاء هذا كل ما فقناش به هذا كل ما فقناش به الشوط الاول هذا كل ما فقناش به هو واضح تونس كل كانت فايقه مشى ورقه حمراء. واضح المدرب يحب يحضر لاعب عنده 6 اشهر التوقيت نتاعو صفر ما تنجمش تحضروا في ماتش كيما معقول يحب يجهز مش معقول. هو شوف لموش يمكن لهنا الغلطه اللي عملها بالنسبه لنا غلطه كبيره. هو وقت اللي تلقى انت انديو بتاع راني خضيره والسخيري يعني هو شادين لك زوج لاعبين ارتكاز خاصه في ماتش بلجيكا
نورمالمون تكمل بهم، والا كان انت باش تخير واحد باش تحط بار اكزومبل سخيري كاب سونتينير وتحط فهمتي خضيره على البنك، نورمالمون تلعب بثلاثه في الاكس، على خاطرش مع اللاعبين هذوما راهو ما تنجمش انت بالعياري ولا الياس سعد ولا ما نعرفش شكون باش يرجع لك التالي ويخدم لك الرول ديفونسيف، خاطر كي مشينا بطريقه كما قالوا الاولاد ب5 4-1 مع لوتريش اللي هو مش اقوى من بلجيك، اللي الملاعبيه نتاعو اقل مستوى، على الاقل بليزموا 40 دقيقه مشينا وعرفنا وجبنا ثلاثه 4-5-1 وجبنا 3 فرص على البار في اللي بالاريتي انيس بن سليمان وحنا بعد ومعهم الفرصه نتاع الشواط. انا شوف وقت اللي انت تفقد الثوابت نتاعك، خاطر كي تشوف انت بار اكزومبل حتى او نيفو ستاف يعني اللي موجود تقريبا كله من برا ما يعرفوش شكون عطاه الباساسيون نتاع لاديان لهنا لصبري لموشي باش يقول له كيفاش نلعبوا، خاطر هو بيدو صبري لموشي صحيح انا طلبت بيترونجي اما يترونجي على مستوى عالي باش نتعلموا منه ونشوفوا صبري لموشي المونك ديكسبيريونس هو بيدو راهو كوت ديفوار عام برك ستاد رينيز بدا عام برك خدم في السعوديه يعني الحقيقه في ديفيزيونير مش على مستوى عالي، يعني صحيح الاختيار نتاع الجامعه كان في صبري لموشي اما ماهوش ما نعرفش انا باش يجي وديما نعاودها باش تعطينا ما عندكش سوارد مش ما عنديش سوارد يعني يجيب نامبورت كي حاجه مختار سامحني عادل تفضل صار النقاش لا سامحني بلا نحكي على المنتخب ولا وضع المنتخب صار النقاش واللغط هل يكون مدرب تونسي محلي او يكون مدرب اجنبي، صارتك العركه وكنت انت من الناس وحقك هذايا انك تحب على المدرب واغلبيه الشارع الرياضي كان مع المدرب الاجنبي وناس دافعت على المدرب المحلي وعملوا الكوميسيون الاستشاريه كانت تتذكروا اللي فيها رياض البوعزيزي واحد الاتفاق كان على انه يكون اجنبي مدرب اجنبي، الاتفاق كان يكون انه مدرب اجنبي. لا فسامحني قيس بعد اذنك في الاجتماع اللي صار هذاك الاتفاق كان على انه المدرب باش يكون تونسي نظرا لكل التوجه نتاع البلاد انه يكون تونسي ثم الامكانيات الماديه اللي ما تسمحش الجامعه التونسيه باستخدام مدرب اجنبي. السبب الرئيسي اللي قلت لك فوقع التوافق انه نرضيو الناس الكل نجيبوا عندهم ازدواجيه تاع جنسيه انه تونسي وقاوري ورضينا الناس الكل. انا نعتبره تونسي لازم نقولوا انه تونسي وهو يفتخر انه تونسي باش ما نرجعوش لك الحكايه نتاع استدعائه وقتها مات سي يوسف الزواوي واحد وفات الحكايه والملف اطويناه. توا اليوم متفقين على انه اعمال اخطاء ما تتعملش صراحه، معناها باش نقولوا انها بدائيه خاصه في الكاستينج. المفروض انك قدر ما تقرب الكومبيتيسيون قدر ما تبدا تعول اكثر على الفريق اللي باش تلعب به مباراه السويد باش يكون طون جو عالي وتوصل للبيك دو فورم تاعك، خاطر حكينا احنا على الحاله البدنيه. الحاله البدنيه مختار نحب نذكرك اللي في طبرقه معناها لي كوليس ووصلت لي اخبار من اللاعبيه كانت ثقيله شويه راهو خدموا داكوردو. دونك اليوم باش تبحث على لا فريشور فيزيك ولو بيك دو فورم نبداو نلوجوا عليه ممكن هما في الحساب نتاعهم ان الفورم ينجم يكون مع المباراه الاولى في فتره ويكون مع المباراه الثانيه يكون عالي. سامحني بالله في نفس التمشي معه هو كلامك لهنا انا نفهم فما تضارب في الفكره نتاعهم هم، لانه لما تدخل لي يخدم وحاجته به في البيك نتاعو باش تبدا اول ماتش تو كيما الغربي اذا كان انت خدمت له شارج قويه فما انتونسيتي دو ترافاي علاش صحه الراس؟ ملاعب يناقص كومبيتيسيون ديجا فما دي بوان دانتيروغاسيون. اي باش نكملك اكزاكتومون. اذا كان الملاعبي كيما مثلا الغربي تجي تعطيه طون دو جو في الماتش الاولاني والثاني ما ينجمش كيفاش تلقاه نهار الماتش الاولاني؟ رضوان المشكل اليوم اللي عملنا 6 تغييرات في الماتش الثاني والشيء اللي حكيته من الاول اليوم معناها ليكيب ناسيونال اللي لايت معناها ماهيش حاجه اللي سوليد اللي فريمون معناها اللاعبين اللي تنجم عندك ايكيب الاولى والايكيب الثانيه. هنا نعاود معناها جو سي اوبليجي باش نرجع نطلب باش نرجع نسال السؤال اليوم انت لاعب كيما العيدوني ولا كيما عصام جبالي ولا كيما حمزه رفيعه اللي رجع واللي عنده الاكسبيريونس انترناسيونال ولا مش نحكي على مثلا على الزعلوني حمزه رفيعه علاش لا دقيقه بركه معناها اللي فيزيكمون معناها اللي او دسو وكان ينجم يعاون على خاطر اللي تيتولير في جمعيه كيما النادي الافريقي. هذوما لاعبين عندهم ان سيرتان فيكو وخبره اللي ينجموا يعاونوا وقت اللي نحن نحبوا نبدلوا. معناها هذا هو اللي اليوم اللي مقلقني اللي اذا كان مثلا 13 14 جوار اللي هما دي تيتولير في فكر صبري لموشي يتعبوا ولا ما يكونوش في نهارهم ولا كذا، شنو هي الحلول الموجوده اللي عندنا؟ هذا هو. يوسف سؤال مطروح وسؤال وجيه قائمه المنتخب في هذا التقرير ثم نعود والتعليق في البلاتو.
يتقدم بدرة وهدف التعادل والهدف الأول لتونس وكالعادة يسوى اللبناني بالشباك حطينه وهذه السابعة عندها مطعمها، والستة اللي قبلهم بفرحهم ومرارتهم علمونا العالم وعلمونا بالعالم اللي داير بينا وحلوا عينينا. 12 مليون يعني حلوا 24 مليون عين، الكلهم مخ كورة، الكلهم راضرين انتحاد قدم بطحة وحبوب، كل دار مخرجة جواراتها صانعة بنكها، وكل قهوة كل طاولة فيها 4 كراسي وكل 4 عندهم راعي وكل راعي فيه وقفة صحيحة. كل واحد يحب يدز القدام وغيرهم ساق القدام و10 التالي موخرين بلوك مخمسين على رواحنا بالخمسة والخميس ومختارين بالكعبة بالبونتا للجول للسيس اللي كبروا خلوا رايهم ومشينا بيه لليوم. نحبوها كيما هي، تقدم توخر تقبل ما تقبلش نحبوها وباش نكون وراها. 12 مليون وراك وانت قدامك 26 فيهم اللي تكركب في ترابها وبطحيها وفيهم اللي قاعد متوحشها لين جاها. 26 فرد لغة يقولوها، 11 من 26 في الشبكة يحطوها. تاريخها يعرفوه وثنية الفرحة يعرفوها، كل واحد فيهم على شنية حل عينيه، اللي بومبا الكورة في زنقة واللي جراها في الجبل، اللي بداها ب5 جول وحجرتين في الجول. الكلهم يعرفوها وين ضربت الكورة مع المغرب والسنغال وغيره. ونفس العباد هذه تعرف شكون يقف معاها من غير كوندوات، من غير حسابات، من غير خوف. حجرة القلب فولاذ بكوانتواتها عم تعطيك الصحيح وتوقف لك زوز قدامها، زينة وعزيزة وتيجانية تحرك. الصعيب يتفرك وما يتعداش، الدنيا تقف قدامهم، خيالها يمين يسار في طلوعها وهبوطها. الزويل تنفخ والاخبار يطاير، زوز يمين يسار بركان نار ومحرك وسطها بهواها ومخيط وسطها بقماش وتاها. ناس الوسط يا ناس، القلب كبير تعطي للي يطلبها، تجري وتجري وكي يقفوا عرس صحاح والتوتة صحيحة. حلقته البنين كالبونطة يشطح 12 مليون، يحكم بحكم، يتحرك ويحرك معاه المحرك والوسط يتعبى. ما فما حتى فرادي في الوسط يتخبى. وقتها الفرحة تطل والصغار تجري والكبار بدمعتها، ووقتها نبدأ نسألوا هذا شكون والاخر شكون وهذا مع شكون، من غير ما تسأل شكون. ال11 وال26 الكلهم من 12 مليون، الكلهم يخرجوها الفرحة، يكتبوها، يترسوها، يقولوها، يعيطوها ب26 فراتي نوروها. طبعا محمد سليم تحدث على بعض اللاعبين اللي كان من المفروض يكونوا موجودين حسب رايه طبعا، وفي كل قائمه ديما فما جدل شكون تعيط شكون ما تعيطش، لكن اجمالا توا هذا حصل ما في الصدور. شو المطلوب اليوم؟ انا نحس انه اللاعبين حتى في عودتهم الى تونس بعد مباراه بلجيكا اللي شرنا نسوها باقصى سرعه، فما انهيار معنوي واضح، فما شك دخل في طبعا في اللاعبين في اذهانهم في مستواهم في كل. شو المطلوب اليوم لتحفيزهم لاعاده الامور الى نصابها قبل الموعد المرتقب في مباراه السويد؟ عاد رحله الشك هي تواصلت حتى بعد صافره الحكم المباراة نتاع 5-0، لأنه بعد ما مشاو الملاعبية باش يحيوا الجماهير كانت صافرات استهجان. الجماهير اللي حضرت غادي الناس جات من أستراليا، راهو الناس جات من وتحية للجماهير التونسية في الخارج اللي ساندت المنتخب وتحولت يعني وجات من كل حدب وصوب كما يقولوا يعني للمساندة ولدعم منصور قرطاج في هذه الفترة الصعبة. حتى من أقصى شمال نعرف شكون جاوا من أقصى شمال أوروبا، مع الدول الاسكندنافية، نحكيو على النرويج ونحكيو على حتى الإيرلند، وواحد فما توانسة جاوا ريحة البلاد وتغشوا كيفاش تونس خسرت بالسكور هذاك، سي تو تافي نورمال. دونك العودة والالتحام بالجماهير مرة أخرى، خاطر كان تسألوا اللاعبي يفضل أنه في الليل ياخذ طائرة من بلجيكا يقرعوا في مونتري ما يقابل حتى واحد، فهمت؟
بك الكلمه اللي قالها صبري مش الحشمه حاشمين. دونك عوده الالتحام من جديد في اولا في قصر الرئاسه، ومن بعد الالتحام مع الجماهير في مطار تونس كارتاج. سي تو افي نورمال. هذا يلفا فير ديسيبي ان بو باش يذوب شويه الاحساس. عمليه الالتحام هذيك ترجعك كما قلت انا من الاول. كان نرجعوا للكلمه الاولى اللي قلت كي بدينا الاستوديو. توا رئيس الجامعه والاعضاء نتاعو النوم لا ما يرقدوش، يبداو مع الملاعبيه كل يوم وراهم انفخ. تعرف معناها انفخ حتى بالكذا. رجع المعنويات. المدرب موجود، المدرب لازمك تكذب ساعات. المدرب موجود غادي، وهذاك صميم الشغل نتاعو انه يزرع الثقه من جديد في الملاعبيه نتاعو مع التعديلات الفنيه والتكتيكيه. بون فا اتوندر لو جور يجي اللي باش يجي. كان نلعبوا بالافكار نتاعنا البسيطه اللي كل مره تعبنا فيها ما نعقدوهاش. صحيح. التفلسيف لا. اكزاكتومون. نلعب حسب امكانياتك، هذيك هي طريقتنا. ما نصنعوش اللاعب كما قلت. على الستاف وقول الكلمه ذي انت عادل وراهو تلات. هذا الواقع معناها تفلسيف لا والعب بامكانياتك واعطي ما عندك. كان جات كما جاتش دو فاسون. قلت انت ما عمرنا ما ترشحنا للدور الثاني، ما لناش طالبين المستحيل. يا خويا العب لعبك كما يقولوا وجرب حظك واعطي كل ما عندك وبعد خليها على الله. فرصه كتروازيام تنجم تمشي، فما باش يمشيو، فما دي تروازيام باش يمشيو. ما تعرفش راهو تنجم تخدمك راهو. خاطر كي مقارنه بالمنتخبات العربيه كسوا العربيه نتاع شمال افريقيا ولا عرب اسيا، البول نتاعنا راهي ماهيش حديديه، ماهيش ناريه قدام بالعكس يقولوا يعني مجموعه حديديه. يقولوا شوف خويا ما فما دي كونفرونتاسيون باش يصيروا. اتونسيون انت باش يلعبوا هولندا واليابان مع بعضهم. انت طامع في شكون؟ في السويد. يلعبوا نهار السبت 9 تاع الليل. ثلاثه اللي معاك في البول طالعين فيك. ايه انت لازم تكون واقعي يا كوتش. انت كي باش تمشي في بول فيها 4 باش تشوف انا هو معناتها اللي في المورسو اللي تنجم صحيح الاولاني والماتش ربي انه جاك في الماتش الاولاني. دونك لازمك تبروفيتي الماكسيموم. حتى هو لازم قريت الكلام كنت تحكي فيه نتاع تنفخ ونتاع سامحني في الكلمه اونتر جيمي تكذب بلغه الكره. يا ودي لازم يكون موجود. برشا كذب. هذاك هو الامل نتاعك اللي باش يخليك تدخل المونديال كما يلزم، والا لا قدر الله تتعدى. اما على ذكر اللاعبين عادل، على ذكر اللاعبين، رغم انا عندي قناعه انه هويه اللاعب تتنحى من نهار اللي يلبس مريول المنتخب. وباش ما نتحدثش على الملاعبيه التوانسه، نحكي مثلا على عيسى العيدوني اللي هو في وقت من الاوقات كان جوار كادر في ليكيب ناسيونال، ونعرفوه شنو قداش مندفع وقداش يحب ليكيب ناسيونال. تقول محارب بأتم معنى الكلمه، وفي الاونيفو لعب في المانيا وعمره 29 سنه واختار تونس وقت اللي كان فما عنده الشوا بين انه يمشي لتونس ولا الجزائر. تقعد بيت علاش ما وقعش اختياره؟ يمكن لو كان جاء موجود في جمعيه كبيره لو كان موجود مثلا اكزامبل بين قوسين. ما عندهاش حتى علاقه بالفريق اللي يلعب مع عيسى العيدوني. هو وعده مشى له حكى معاه ووعده انه باش يستدعاه. نقطة استفهام صراحة معناها خاطر اللاعب سيتان كادر اللي المنتخب لقاه في كل المناسبات. تعرف علاش ما جاش عيد؟ اي لا يقولون اذا تعرفوا انتم الزوز واحنا ما نعرفوش. لا ولا يشوف هي قراءة معناها. هو يبدو انه عيسى ما يقبلش انه يكون بلاك. انا كي نشوف حكى معاه باش يعيط له. يبدو انه في الحوار يبدو مانيش متاكد. لا مش ما يحبش ما يقبلش انه انه يكون رومبلاسون. يبدو لي هما قالوا هيك قيس. يبدو لي قلت لك يبدو كان استعملت يبدو معناها ما فماش قطعيه في خاطر احنا حكيت انا ونعرفوه الوليد بالكدا معناها السبب الوحيد اللي يتقال باش ما نعيطولوش ونقولوا راهو ما يحبش يكون بناك الوغ جوار بروفيسيونيل لعب في دونك حسب رايك انت شنو علاش ما عيطولوش في يونيون شنو حامد علاش ما عيطولوش من حسب رايك؟ على خاطر ماهوش كوتي تو سامبلومون معناها جابوا راني خير في بلاصته. معناها الدوري اللي يلعب فيه ماهوش الدوري اللي يلعب فيه معناها يا اخي كان يجي الفرجاني ونعيم ويوسف ويلعبوا في الدوري القطري، والدوري القطري اليوم نحب ولا نكره احسن من الدوري التونسي. دونك اليوم في معناها التركيبه نتاع وسط الميدان حتى كلاعب رابع او كلاعب خامس عنده بلاصته ينجم يفيد. اليوم كي نعمل قراءه صغيره في القائمه عادل معناها فما لاعبين فما وساتور باني عليها الممرن اللي هي تتكون من 14 15 لاعب، يمكن في الاشواء نتاعو حب معناها يقرا حساب
العيشه في الجروب ليزافينيتي يقول لك انا قادم على كومبيتيسيون باش يعيشوا مع بعضهم. هذوما حاجات راهو يدخلوا معناها، وهو وجهه نظر وباريس يحاسب عليها المدرب. يعني هذا في فرنسا معمول به، معناها معمول به واعطى نتائج، ودونك اليوم الى في ان شوا هو يتحمل مسؤوليته. راهو عاد كي تبدا ماخذ منتخب هم ملاعبيه تعلمهم باش يجيو، اما فوزيت با تيتولير موجوده اليوم في المانيا. صحيح. باش يجي الملاعب اللي ما يحبش يقعد على البنك ويعمل لي مشاكل ما يجيبوش مهما يكون النيفو نتاعو. هذه حاجه كل ملاعب حاجه صايره في البلدان. كل ملاعبي لازمك تتعامل معاه بطريقه معينه. اي لانه الكاركتير اللي بيجي يشوش لي انا صحيت ما يحبش يقعد احتياطي يقعد في جماعته بالضبط يعمل لك مشكله. دونك تو بريفير تكلموا من الاول تعلموا وتبدا الامور واضحه. عيسى ماهوش من النوعيه ما نجموش احنا عيسى ماهوش من النوعيه. ما نحكيوش كل مع بعضنا من فضلكم. هذا معناها ما نجموش نسوبرمي باش معناش اللي معناها اللاعبين اللي بالعدد الكبير ياسر باش اليوم كي يبدا عندك واحد في القمه. لكن انت توا سليم شوف لما انت تشوف في الاختيارات تاع القائمه شكون خذا مثلا في البوست نتاع عيسى العيدوني؟ خضيره وسخيري. خضيره لما تجي تشوف خضيره يلعب لك في الدوري الالماني. بتاتر انا نقول قراءات مش معناه انا نشاطر والراي. يقول لك عندي شكون خويا يلعب في الدوري الالماني، لانتونسيتي اكثر، الكومبيتيتيفيتي اكثر. كان يلعب في يونيو. دونك حتى كي باش نجي من بعد بور مارغيمونتي باش نحكي مع الناس ولا باش نواجههم نجم نعطيهم معناتها حاجات اللي نقنعهم بها. وانا نقول لك اللي عيسى العيدوني في 4 سنوات 59 مباراه دوليه، دونك عنده خبره اللي ما عند حتى جوار اخر. وكي ضرب لي انا ولاعب في المانيا هو بيدو. لاعب كاس عالم ولاعب معناها في المانيا. لو كي تضرب هو المشكله المدرب هو سامحني المدرب ما خللناش مجال باش نكونوا قاطعين. علاش؟ لانه لي كريتير ولات على كارت كما تقول. لما تشوف تقول انت انا نجيب كان شكون كومبيتيتيف وحاضر. اسماعيل غربي لهنا مثلا بعيد اليوم دونك لهنا يلفي ليكسيبسيون. برون اللي كان مضروب عنده فتره دونك كي باش تجي تناقشوا تقول له خويا علاش جبت لي خضيره وما جبتش العيدوني؟ يقول لك خويا هاو الغربي ماهوش يلعب بالكل. كي باش نحكيو على الكومبيتيتيفيتي شكون عنده اكثر ماتشوات في ساقيه والطون جو وشويه خبره ما تنطبقش علينا في الحاله دي. باش ناخذ مثال نتاع لاعب الزعلوني. نحي لي الكاسكيت. انا تعرفوني لا عندي حتى كاسكيت. لا نحكيو على المنتخب. الزعلوني الباركور نتاع الشامبيونال اللي عملوا غير عادي، عالي اكسبسيونيل، عالي برشا بشهاده مدربيه يعرفوه حتى على المستوى البدني. خلي معناه المستوى الفني يتطور والمستوى الدفاعي اللي كانت الناس تلوم عليه مع الكوتش فوزي بن زرتي تحسن برشا الزعلوني في المباريات الاخيره. زيد فوق هذا شفتوا في كندا وهايتي انت عيط له معناها عيط له في الستاج لافون ديرني نتاع كندا ولعب وورى وادى وهو قال كان فما مؤشر يدل على انه ماهوش يكون موجود. لانه في الماتش الثاني لما دخل الحاج محمود كومارير دروا ما هبطش الزعلوني كانه ميساج انديريكت انه راني ما زلت مانيش مقتنع بيك 100%. مع اني نشاطرك الراي لانه الزعلوني كي تجي تشوف في القائمه نتاع منتخب انت كناخب مش كما في فريق صحيح ولا لازم اللاعبين يكونوا متكاملين. اريير دروا تيتولير الي ديفونسيف وكوستو عنده امكانيات دفاعيه. الثاني لازم يكون اكثر اوفونسيف. فكره قاعده تسيركولي توا وعندها توا شهرين ثلاثه يمكن وملي جاء صبري اللاموش يتدرب كل يوم في درجه ثانيه المانيه احسن من تونس، احسن من انه يلعب اساسي في الاربعه الكبار نتاع تونس بين ظفرين. ماشي الفكره هذه ولا هي فكره غلطه على الاخر 100%. فما حاجه اخرى احنا نقزموا برشا الحقيقه البطوله نتاعنا. هاو الاخيان هاو الكوتش وخدمته ما شاء الله بارتو في البطولات. يظهر لي العربي المغرب الجزائر اللي يقارنوا فينا برشا بهم. لا فيريتي انا شخصيا خدمت فيهم الاثنين كسوا المغرب ولا الشامبيونات نتاع تونس افضل فنيا تكتيكيا اللي تحب. عندهم الامكانيات سيفري عندهم ما شاء الله الملاعب والامور اللوجستيه. لكن الشامبيونات بتاعنا مازال راهو عندنا ما نقولوا في رواحنا اكونديسيون نصلحوا من انفسنا نحسنوا الانفراستركتور ويجي نهار ونرجعوا لمكاننا ان شاء الله. انا نتصور انك شرطني انت خدمت في المغرب. انا ما خدمتش في المغرب. خدمت في الجزائر خدمت في ليبيا في الحال خدمت في تونس بديت في تونس. كي نحكيو فنيا تكنيكمون بارلون اللاعب التونسي في المغرب العربي الاضعف فنيا. اسمعني تكتيكيا الاقوى اي في الكلاسمون الاضعف. فهمتك اي متوسط وي لكنه الاضعف. وي اتونسيون كي يقول متوسط جبت يوسف المساكني وجبت الشيخاوي وجبت جمال الإمام وما رجعش بارابور للاخرين. لكن بارابور الاخرين احنا الاضعف فنيا. لكن تكتيكيا اللي احنا نسميوها في خبث الخباثه
خباثه وكيفاش تجيب طرحك هو والوقفه واحد بلاش وقت اللي نحكيو في التيران من غير مدرب صغيره باش نحط البوس يقول لك باش نحط البوس ما عادش تعدى الكره بالصلاه بالتكربيس ما عادش نخسر الماتش. التونسي توب دو توب ودليل على ذلك حتى من التوصيفات ايطاليا افريقيا ايطاليا العرب ربي تاكيدا الكلام دقيقه برك نعرفوا ندافعوا نعرفوا نحافظوا اوكي خلينا نقولوها من الاخير البلد فقير ما حقيقه بلادنا فقيره سبحان الله نا با لي مويان نتاع ليبيا ونتاع الجزائر ونتاع المغرب قدام احنا بلاد فقيره اليوم ما عادش نجموا نميزيو على الفوتبول لازمنا نكونوا متصالحين مع رواحنا بعيد اوكي عندنا ملعب واحد احنا اومولوجيا افيك دي ريزيرف اللي هو رادس ومازلنا نشاركوا في افريقيا والترجي موجوده ورجع الكلوب والاتوال صولت وجولات والسي اس اس اللي هز الكاف واللي تحب انت عندنا تاريخنا اوني اون تير دو فوتبول احنا ارض نتاع كره قدم ناسيون دو فوتبول فوالا بيان سور وتير ارض نتاع كره هل الم ياتي الاوان وما حانش الوقت باش نعملوا فوتبول نتاعنا يشبه لنا باللي مويا نتاعنا راهو قادرين فما الافكار موجوده ملف كبير لا ما هو مشكله وين احنا الملفات الكل في الدرج وكلهم كبار كلهم في الدرج انا مره برك حضرت على صارت تقييم وانت شاهد على العصر مع جلال القدري مع الكوب دي موند ولا يقولوا ما فماش تقييم باش نكمل لك فقط لا علاش انا ندافع حاضر في مش حاضر معاه فيه موجود علاش انا قعدت ضيق عندي 3 4 سنين دفعت عليه السيد هذا لا نسيبي لا صاحبي دفعت عليه خاطر خدام ونظيف وذكي وتهان والوقت اعطاه حقه الوقت وما جاوبش واليوم في نادي في السعوديه مش من المتوسط من تحت المتوسط ضمن به البقاء من وسط الموسم وجدوا كان على بعد بلاصه بركه من الترجي والله المدرب التونسي وين خرج البر نجح اما الله غالب ما يوفرولوش اسمعني يا ما يحبهاش مختار لا عليه لا اسمعني بدلك عليك بدلك عليك انت قلت كلمه باهيه انا تونسي ونحب التونسي فماش لا حتى هو تونسي لا صبري لا مش تونسي المغرب يدربوها من ليكول الفريق الاول المغاربه ما يدربهاش الركراكي يدربها فهمي ما يدربهاش فهمي يدربها سكتيوي ما فماش يقول لك البلاد يشدوها رجالها وهو جابوك الرجاء هذا شديت اجنبي انت في المغرب لا مش الفرق المنتخب نفس الشيء الفرق والمنتخب شنو المشكله احنا التوانسه كمدربين احنا بربي سؤال لحظه لحظه هل انه اليوم تهمنا جنسيه المدرب ام الكارت فيزيت نتاعو تاريخه وقدرته على النجاح كان الامر يتعلق بالنوادي او المنتخبات مدرب بالمنتخب قد كنا نحكيو على الجنسيات وليتي ما عادش تاني برا لا اسمعني مدرب بالمنتخب خاصه عندنا احنا في تونس يلزمنا نمشيو كيما البلدان الكل على الانجازات اللي عنده على المدرب اللي ايراني في الجزائر المنتخب الجزائري بيتكوفيتش لا بيتكوفيتش الجزائر من اولها تمشي عندك المغرب ومصر عليه رانا حاجه رانا في الجزائر عبد الحق الشيخ تحيه ليه زاد رانا في الجزائر بيان سور رانا سعدان رانا اما بيتكوفيتش يعني مش بشرطه هي انه يكون ولد البلاد هو اللي يشرف على المنتخب اما ما تنساش بيتكوفيتش السيفي نتاعو كبير راهو جدولو راهو يا 2 سمان الكفاءة وخاصة لا كاباسيتي سادابتي على لونفيرونمون هذا هو معناها اذا كان تعرف تتاقلم مع لونفيرونمون تاع البلاد هذاك وهنا لازمك تكون قاري معناها عندك فكره على حتى في الكومبوزيسيون تاع الستاف نتاعك حتى في انك معناها شكون تحط معاك الناس لازمها تكون تعرف اذا كان تقدر تتاقلم مع الشيء هذا فانك قادر تدرب في اي مكان. انت قلت احنا بلاد نتاع كره صحيح سمعت سياده الرئيس كيفاش يتكلم معهم ايش بدلهم تميم ايش بدلهم حماد العقربي خميس العبيدي ايش بدلهم ماتش مصر خميس العبيدي 4-1 انا خرجت مع الجمهور في الشارع ناس هذا الملاعبيه اليوم راهم سافروا قالوا لو حتى الرئيس نتاعنا يفهم الكره تونس كامله تفهم الكره مش تونس كامله اونترونورات هذيك المشكله احنا كلنا نفهموا الكره اما مش كلنا اونترونورات لا سعد هذيك مشكلتنا احنا سؤال ما باش نثريو على الحوار هذا خاطر باقي سيت اوتور دو ليكيب ناسيونال احنا قلنا 7 بارتيسيباسيون هذه هذه 7 معناها 6 مرات عمرنا ما عدينا الدور الاول اوكي في ظل وجود حتى اجيال خير ركن من هذوما نحكي على 78 في وقت من الاوقات نتاع 2004
نتاع كاس افريقيا 98 زاد 98 اي قيس الغضبان وبوعزيز وعاد السليمي زبير جون باس وزبير سامحوني ما ذكرتهمش. اسكو ما تعديناش مشكلتنا مشكل خاطر لازم تلوج هنا. انت علاش ما تعديتش الدوزيام تور؟ لازمك تلوج، لازم تطرح السؤال المهم ولازم تلقى الاجابه ولا تحاول تلقى اجابه. اسكو خاطر الاطار الفني ما كانش في القيمه نتاع الاجيال اللي موجوده وقتها، ولا انه الاجيال اللي موجوده وقتها ما كانتش في قيمه الفوتبول اللي هرب بها؟ على خاطر اليوم دقيقه برك، خاطر اليوم خلينا نقارنوا احنا بجيراننا، قارنوا روحنا بجيراننا. احنا عندنا اليوم احنا افضل لاعب عندنا حتى تسويقيا اليوم شكون؟ حنبال. حنبال فريق نزل الشامبيونشيب. علي العابدي اللي عنده سنتين فخره في البلاد. علي عندك ان بيستون ولا ان رير جوش تحب عالي. نيس السنه لعبت البراج. خديره وين يلعب؟ السخيري وين يلعب؟ الاخر وين يلعب؟ الدوري سلوفيني ماريبور. الدوري شوفوا شنو هو ترتيبه. هذا لازمهم قايس، لازمهم مدرب. يبدو لي احنا مقارنه بجيراننا اضعف مقارنه بجيراننا. ايش نعملوا باش نوصلوا احنا لجيراننا؟ ايش يلزمنا نعملوا باش نوصلوا نوليو اون برودوي دي محرز، اون برودوي دي حكيمي، دي زياش وناحي. اون انفيستي علاش ما نعملوش انفراستركتور دون لا فورماسيون؟ هذا اللي حكينا عليه. ما جست بالله سؤال وجيه اكيد نرجعوا له بعد هذا الفاصل الاشهر.